مرحبا يا أصدقاء، كيف حالكم؟ سنلون القطة. اللون الزهري على الأذنين. أوبسي، لقد أخطأنا هنا. جميل. لنلون الوجه بالبرتقال الفاتح. هيا هيا لونوا معي. لون جميل. أوه، فلنلون الذيل باللون الأصفر. أحسنتم. إنها قطة جميلة. إنه الأسد ملك الغابة، فلنبدأ بالشعر. إنه اللون البرتقالي. والأذنين بالبرتقال الفاتح. ولنضع لمسة سحرية باللون الأصفر. ولون الوجه أصفر فاتح. أحسنتم يا أطفال. وأنفه لونه أسود. وذيل الأسد باللون الرمادي والأخضر. وجسمه سنلونه باللون البني. اختاروا لون الرمادي للأذنين. والوجه لونه بني. لونوا معي، لونوا لونوا. وجسمه باللون البرتقالي. عيناه باللون الأزرق. إنها زرافة جميلة. سنلون المربعات باللون الأخضر. ألوان راقية. جسمها باللون البرتقالي. أما الوجه فلونه أصفر. أحسنتم. الأذن اليمنى بالبرتقالي واليسرى بالبرتقالي. والفم لونه أحمر. إنه خروف صغير. وهذا اللون برتقالي فاتح. الأذنين والوجه باللون الأصفر. والرجلين باللون الأسود.
وإلى اللقاء يا أصدقائي مع حلقات جديدة.